احنا ملاحظين هذه الايام سرعة الساعات، لو ما ملاحظينها؟ تأيدوني لو ما تأيدوني؟ سرعة الايام والشهور والسنين، لاحظين هذه الفقرة لو لا؟ سألوا امير المؤمنين صلوات الله عليه، سألوه عن هذه السرعة، قالوا له: ليش يا علي يا امير المؤمنين، ليش هذه سرعة الايام والسنوات والساعات؟ ايش قال لهم الامام؟ هسه اريد تسمعوني بقلوبكم، لانه اذا سمعتوني بقلوبكم تظل هاي الرواية راسخة وين؟ في القلوب والاذهان. ايش قال لهم الامام امير المؤمنين صلوات الله عليه؟ قال لهم: اذا ضيعت امه محمد الصلاة، اول فقره، اذا ضيعت امه محمد الصلاة، زين، واتبعت الشهوات، الفقرة الثانية شنو؟ اتباع الشهوات، وقلت الامانات وكثرت الخيانات، الفقرة الثانية شنو؟ اتباع الشهوات وكثرة الخيانات وقلت الامانات وتفاكهوا بشتم الاباء والامهات. ملاحظين تسمعون مقاهي كذا، شارع، ما اسواق، يجل المجلس والحضور، انتم اسمى وارفع ان شاء الله. صار شتم الاباء والامهات والاعراض فاكهة لو ما صارت فاكهة؟ بالمدارس، مو ايدوني لو ما تأيدوني؟ بالشارع، بالملاعب، بالقهاوي، خلينا نسميها بعد بالمصطلح العرفي، ما نقول مقاهي، بالمقاهي. شو يقول الإمام؟ يقول: وتفاكهوا بشتم الآباء. الشتم شنو؟ حتى لو واحد مثلا هذا ايده مقصوصة، رجله ما موجودة، عينه ما موجودة، وقال له كذا من أبوك، هذا ايش راح يرجع عليه؟ نفس القضية أو بعد أزيد من عندهم. صارت فاكهة يتفاكهون بها لو لا؟ علي بن ابي طالب حكاها قبل 1400 وكذا سنة ولا؟ قال: وتفاكهوا بشتم الآباء والأمهات ورفعوا الأصوات في المساجد لغير الله تبارك وتعالى بالخصومات. بمن؟ بالخصومات. وغشوا في البضاعات. عندنا غش لو ما عندنا في زماننا هذا؟ إذا ماكو خصلة من اللي يتكلم بين علي بن ابي طالب يقولوا لي وانا على المنبر. وغشوا في البضاعات وأكثروا من السيئات وأقلوا من الحسنات. وسائل التواصل هسه أحكي عليها على أيضا هم فد رواية بهذا الجانب، خليها بعد، خليها أكمل رواية أمير المؤمنين. وأقلوا من الحسنات وصار مطرهم غيظا، يعني إمساك. والأمطار بالنسبة لذاك الزمان، أكو أمطار يعني أكو قياس ذاك الزمان أكثر من هذا. الغيظ يعني إمساك. بعد وكثرت الرشا، الرشوة بعد ما حاجة، إيه؟ ما حاجة أتكلم عنها. وقل الحياء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وأصبح ولدهم غيظا. الولد يظل بالبيت طرقاعة، كاظ التليفون وعرك، يطلع للشارع يجيب له مصيبة، السيارة شاخطها، ما أدري هذا الفايت من نام شتمه. واقع لو مو واقع؟ واقع. وقل الحياء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء، بعد وانفسد الناس وكثر اللواط والعياذ بالله يجل المجلس، وجارت السلاطين واستحوذت الشياطين واكتفى الرجال بالرجال والنساء بالنساء وشهدوا بالزور. موجودين حتى بأموال يشهدون، يحلفون بالقرآن الكريم، 20,000 تنطي يحلف بالقرآن الكريم. كارثة. شنو هذا من بشر؟ شنو يقول الله باكر؟ 25 50 لما نجيبهن ويشتري بهن العائلته طماطم وبتيته ما اعرف شنو مثلا، شو يوكلهم هذا؟ كلهم زقوم هذا. وشهدوا بالزور. اسمع الامام شو يقول: فحينئذ تصير السنة كالشهر والشهر كالأسبوع والأسبوع كاليوم واليوم كالساعة والساعة لا قيمة لها. يقول ذني اذا انتشرن بالمجتمع، ذني هسه لو نريد نطبقهن، اكو بيهن مثلا شيء يندمج مع توصيات القرآن وآل البيت، لو كلهن خلاف ما أوصى بها آل البيت. صار اختلاف، صار المجتمع بالكلام ينادي سلم لمن سالمكم، لكن في الفعل صار اختلاف لو ما صار اختلاف؟ صار كذب لو ما صار؟ خلاف الصدق لو ما خلاف الصدق؟ زين.